بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين وخاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه شموس الفضل وأعلام الدين والأئمة المجتهدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال أمير المؤمنين في الحديث عبد الله بن المبارك: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. فضيلة الشيخ المفتي مولانا محمد طيب حفظكم الله وأكرمكم في الدارين، حدثكم فضيلة الشيخ المفتي ولي حسن التوكي رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، عن فضيلة الشيخ شيخ الهند مولانا محمود حسن الدوبندي، عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتوي، والشيخ العلامة فقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يرويانه عن الإمام الحجة الشيخ عبد الغني المجددي، عن الإمام الحجة فضيلة الشيخ عن محمد إسحاق الدهلوي، عن إمام الأئمة فضيلة الشيخ عبد العزيز الدهلوي، عن العارف بالله الشيخ ولي الله الدهلوي النقشبندي قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والدي شيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا أحمد بن عبد القدوس المنشاوي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا الأنصاري قال: قرأت على الشيخ الحافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ السراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الهروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن فضيلة الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفيوضهم وعلومهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال: حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. बंद कर दिए भाई।